السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة لميا جبالي. اليوم جيت جست على الرد على الناس اللي طلبوني على حساب لاغوسيت ديال سكينجبير والحامض. المهم انا راه وجدتو باش دغيا ندير لكم هاد الطريقه، غير تنقول لكم عاوتاني ردوا بالكم بزاف. عافاك الله يخليكم، ما تمشيوش للاماكن اللي فيها ازدحام. عافاكم اللي باي يصلي في دارو، اللي باي المارشي يحاول الانسان يخرج ما يتقداش ديك يوميا، يحاول يتقدا ديك نتاع 4 ايام 5 ايام. مهم تقدا ديك، فهمتي، اللي غتقدو ما يبقاش خارج داخل كل مره. الانسان يتجنب الحذر، لانه راه هادشي ماشي ساهل. حنا في فرنسا راه منتشر حتى هو كاين، ولكن حنا راه تنديروا الحذر. راه دابا هادشي راه عالميا، راه ماشي غير تقول هنا ولا هنا، ولا راه ما غيجيش للمغرب ولا ما يجي هنا ولا راه فيما مشيتي كاين هادشي. الانسان كاين اللي هنا الحمد لله تلقينا كاينه وقايه وكاينه بزاف، كاين علاجات. وكما سمعت في الجرائد وفي كما شفت في لا تيلي في مغربيه حتى هي، بان سيدنا الله ينصر محمد السادس هو والوزراء ديالو داروا اختصوا في هذا الشيء. داروا المهم وجدوا لهاد الحمله هذه، لانه في انتظاره. ماشي تقولوا حنا راه في الاولى كنقولوا قالوا الطليان ما يصناش هذا الشيء، ما يصناش هذا الشيء. هو دابا نوبتنا، كل واحد الانسان ماشي يقول هذا الشيء بعيد علينا، ما كاينش بعيد علينا هذا الشيء. انتظر كل شيء. الانسان ياخذ الحذر كما قلت لكم. وعافاكم الصباعيات راه مهمين، حيت دابا الفيروس ملي تيدخل لواحد البلاصه، فين تيكون فواحد البلاصه الفيروس ملي تيكون تيجلس 3 سوايع، وتمشي تقدر انت تمشي ديك البلاصه ما يشدش فيك. ولكن لا دخل الدات راه تيبقى جالس فيها. هذاك الشيء فين كاين الضرر. ما هو الانسان ماشي بحال هكا تيكون تكون ضرك في الطوبيس، كاين اي بلاصه الانسان يدير لي غون، كتكون هذيك الباغيير ديال الطوبيس تكون حتى هي فيها لي ميكروب بزاف. بلا ردوا بالكم. والحمامات كما قلت لكم تجنبوا. وفيما بانت لكم الجمعه هربوا منها، ما عندكم ما ديروا تشوفوا. ماشي عرضنا المغاربه ديالنا حنا شويه فضوليين، فيما بان لهم الجمعتين يمشيو يحشوني فيهم. لا سيدي، هرب، زيد بحالك، ما توقفش، ما عندك ما دير، ما عندكش اي حاجه فيها المجموع وفيها الاجتماعات. ولا دابا حتى داكشي نتاع سميتوهم كومون سابيل. حيت دابا حنا عندنا الحملات الانتخابيه، ميم هذيك الحملات الانتخابيه هنا عندنا والله الا ما بقاوش، ما كاينش. كل واحد اللي ما يمكنش لهم، لانه ما صحه منكم شي. الانتخابي يقدر يتاجل، ولكن صحه. هادشي اللي قلت لكم. دابا غندوز لكم الوصفه اللي قلت لكم، هي سكينجبير خضر والحامض. هاد الوصفه هادي ماشي تقول لكم تداوي كورونا، هاد الوصفه تداوي السعال، تداوي لي زونجين. هادي كتدير لك حميه الذات. الله يحد الباس تقاسيتي وجاك داك المرض كورونا، تتكون هي الاموان، ما تتكونش غاف، ما تتكونش مجهده داك المرض عليك، لانه تتكون الذات دارت عندها حميه، عندها واحد المقويات، فهمتي. هادي راه مزيانه. تشرب كاس في الصباح كما قلت لكم، وكاس في العشيه. راه هو غير الحامض وسكينجبير والعسل، طبخوهم في كاسرونه. دابا غندوز لكم لا غوسيت ديريكت. لا غوسيت ها هي. كتشدوا سكينجبير، ها هو مقرد طريفات. سكينجبير خضر ديالنا داك العواد، ها هو خضر في الماء غليان، كاسرونه تكون عامره بالماء. والحمض مقرد طريفات هادو. وتتخليهم يطبخوا على خاطرهم، تيطبخوا مزيان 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 حتى تيطلق داكشي كلشي. وغادي تشرب فيهم كاس الصباح كما قلت لك. ما تصفيهم الماء، تصفي داك الماء، وبهذا الحامض هذا وبهاد السكنجبير خوا غدير كاسرونه اخرى، غدير 2 كاسرونات في الوصفه وحدايا، فهمتي. ولا الا انا عندي كندير كاسرونه صغيره، ولا باش يكون فهمتي سخون كنشرب فيه واحد الصباح وواحد العشيه. وكندير واحد اخر تنديرو في قرعه، وتنديرو في الثلاجه. ملي تنبغيه كنشدو تنسخنو دغيا في الميكرووند وكنشربو. وتتبقى عندي هاد الوصفه بلا عسل، خلطوه بالعسل. والله العظيم الا صحيا. انا راه كنت عرفتي كان فيا الحلاقه عرفتي مريت بواحد المرضى اللي هي كان عندي الكحه وداكشي، ما قدرتش تنخرج، لانه دابا المشكله هي باش تخرج الفوا تتكح في الزنقه، الفوا تعيطوا هما للسامي، تعيطوا لك الاسعافات. تيجي الاسعافات حتى هما الاولين يشوفوا لك الحراره ديالك ويقلبوك في الزنقه في وسط الناس، فهمتي، تيهزوك حتى كيشوفوا ما بك والو ولا يطلقوك. سينو اي حاجه تارك لهم الانتباه ديالهم، الشكوك ديالهم هي الاولى صحه الناس. هذا هو، هي الطريقه سهله ماهله. وكما تنقول لكم اجتنبوا الاماكن، لانه راه وشو الانسان اللي بدا يكح هنا
السلام ديال الله، السلام تيتقال بالفم ما فهمتي تنطق به. السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته. هذه هي ما الانسان ما يمشيش يدي كما تنقولوا حنايا فهمتي ردوا بالكم، لانه راه ما ساهلش والله العظيم، ما ساهلش. غير تيبان لكم بانه شي حاجه اللي هي عابره، والله الا ما عابراش، لانه الانسان خصو يكون على بال، ويجتنب الحذر. والله الا اجتنبوا الحذر، لانه راه ماشي الله يستر وصافي. راه شفناهم والله الا شفناهم وسيرتو الناس الكبار ما عندكم. سخروا وليداتكم فين غادي، ما عندك فين جلس اخويا في دارك، سخروا وليداتكم هما يتقداو لكم ويجيبوا لكم اش خصكم وجلسوا. ما عندكمش فين تخرجوا، لانه هذا المرض هو تيمشي لبزاف الناس الكبار، والناس الكبار تيكونوا ديجا صحيا ما قادينش على هذا المرض، حيت هذاك المرض عرفتي راه فيه الكحه، فيه بزاف ديال الحراره وداكشي. باش بزاف الناس الكبار اللي تيموتوا دابا، راه المشكله حتى الصغار. داكشي باش قلنا لكم ردوا بالكم وسمحوا لي، وان شاء الله يا ربي امين دوز هاد النزوه تكون عابره على الجميع، وتكون تحيد لينا من الطريق ان شاء الله يا ربي، وعلى عامه الشعب العالم كله باسره. لانه راه ماشي نقول لك المغرب ولا، راه حنا كلشي مضرورين، حنا فرنسا حيت انا عندي جوج بلدان، عندي المغرب وعندي فرنسا، ما عندي ما نقول فهمتي. بلادي الاول هو المغرب، بلادي الثانيه فرنسا، وكيما نبغيش الضر البلادي المغرب راه ما نبغيش الضر لفرنسا ولا لايطالي ولا اي شعب على وجه الارض. بنادم ما باش للدار، وحموا نفسكم وليغون والله العظيم الا راه مزيانين. الصباعيات انا راهي كنبغي نخرج كنديرهم في الديا، ما نحيدهمش، لانه راه الله يستر والله يشافي الجميع يا ربي امين. وان شاء الله اليوم الجمعه ديروا دعوه على هذا الجميع، والناس اللي ماتت راه ما وك يا عباد الله، لا اله الا الله. الله يرحم الجميع والله يشافي اللي باقي يا رب العالمين. الله يعاونكم، شكرا. وبغيتكم تبارطاجيو هذه الوصفه، لانه راه مزيانه حمايه للذات، وحق الله فيها واحد لينيرجي. والفيتامين سي، كثروا من فيتامين سي، لي كاروت، الخزو كما قلت لكم، الليمون، الحمص، العدس، الحاجه اللي فيها الحديد فهمتي. وكما قلت لكم ما تكون ان شاء الله نزوه عابره. وشكرا بزاف ونهاركم مبروك.